بعد اذا قلت انا منطي 25 اعطيك اياها وخليك انت تحل طلابتك. لا شيخ، ترى انا مو بحال 25، وباكر هم اعطيك 25 للدخل مال العشيرة. عمي ما اريد ال 25 مالتك، بس شفينا شرك. شيخ اعصابك، لا يصعد عندك السكر. هو انت تخلي عند الواحد اعصاب؟ يلا امشي امشي، حتى راسي قام يوجعني. ها شلونك عمي؟ هلا، ايش رايدين؟ شنو عمي ماكو تفضلوا؟ لا ماكو، قول ايش رايدين؟ ها شنو هذا صديق ما يستحي. شلون ايش قليت؟ اهلا وسهلا، تفضلوا. ها شيخ ما تسولف. ها اي طبعا ام عصري احنا جيناكم وجابتنا لكم سمعتكم الطيبة. كل الهلا بيكم شيخ. واحنا جينا نطلب خشمك، اقصد ايديك لابو مهدي. شلون شو تريد؟ جينا نريد نطلب ايد ام عصري لابو مهدي. يلا قوم اطلع برا، يلا. شنو هاي؟ وليك انت شلك شغله، انا موافقة. شنو شنو شغله؟ ما تزوجين ابد. الا اتزوج وغصبا عليك. كان اليوم الا دكشهم. شردوا ولك انا ما اعول اتزوج وانت تخرب علي اليوم اكتلك. يقول لك مهدي ترى دقنا البايون والجوع، ما عندك فلوس نروح ناكل لفات؟ ما عنده ولا ربع. امشي لابوك اخذ من عنده خل نروح ناكل. ابوي بطل بعد ما يعطيني. ها ليش؟ لا رميت بيت ابو سوده، قال بعد ابد ما انطيك. تا لازم نرجع للبوق، هيك سالفة ما تصرف. يا معود حتى اذا ردنا نبوق شنو نبوق؟ ما اشوف العالم داك هالضيم. امشي وياي وما لك علاقة. شو هذا ابو مهدي لسه ما اجى؟ يلا انتظر ايش عندي. اي حلو مهدي، هاي السيارة يمكن عطلانه وما حد يمها، شو تعال. اي وهاي حتى سباين يمها. وينك مهدي؟ ها راح افتح ال wheel وال tire بيهن خوش قشه. يلا افتحن. يلا جا راقب لي خاف يجي واحد. يلا. يلا بسرعة بسرعة. ايش يسوي؟ ها عيني ابو مهدي، طبعا اعذرني على هاي السالفة اللي سواها وياكم ابو سوده وطردكم. لا عين ام عصري لا تعتذرين ولا يهمك. زين هسه ايش راح نسوي حتى نقنع هذا نتزوج؟ انا اذا هاي راح احاكيه واحاول اقنعه، لان هذا قافل وما يقبل اتزوج. وانا هم راح احكي الشيخ على مود يجي يحكي وياه بلكت يقنع. واذا ما قنع نتزوج غصبا عليه. بس احنا نحاول نقنع، خاف يسوي لنا مشكلة. ما لك علاقة، القنع بالامر قنع، ما قنع اقنعه غصبا عليه. هاي هي. ويلا انا رايحة. الله وياك. جا غير انت تراقب ما شفته؟ صح انا لا راقب، بس هو ما انفعل هيك حتى اشوفه جوا السيارة. بس ولك قلبه طاح، انا عبالي كلب طلع من جوا السيارة. زين وفالينتك وين راحت؟ كمشني منها وظلت بيده. شو هم زين ما لزمك ولك. اي هم زين، لو لازمني كان حطني بمكان ال wheel. ويلا انا راح اروح البس فالينه. يلا تمام. ها شيخ شنو وين؟ عد اهلي وحتى رجلي قام يوجعني من الركض. هاي شنو؟ ترى هو ما ركض ورانا بس فتح السكينة. يا معود هو انا شفت السكينة رجلي قام يركضن وحدهن وما يسروح انا عد اهلي. اذا انت رجليك قام يركضن وحدهن، انا حسيت رجلي جاي من شفت السكينة. هاي رجليك جاي من اقوم تركض 200، لو ما مجاي شلون؟ هسه المهم شيخ اكو شغله اريدك تتدخل بيها. شنية؟ اريدك تروح لابو سوده تحاول تقنعه يتزوج. خل اخبر الموبايل لا هم يتصل، لان اذا ظل ورا هذا انكتل. عذرا، رقم الهاتف المطلوب مغلق. مغلق يجوز خلاص شحن. ها نعناعه اوقفي. ها شنو وين رايحة؟ رايح البيت خالتي. هاي خالتك اللي بينها مهندس؟ ايه. ممنوع تروحي لها، يلا ارجع للبيت. شنو تغار علي؟ اي اكيد. بس حبيبي مو امي دزتني على مود فلوس السلفه. ارجعي وقولي لها ما اقدر، لا هسه اروح البيت خالتك وادكك بينها. يلا ها هي ما اروح. يلا. واقول لك صدق حبيبي، هذا بن قنبل المسؤول ايش سويت له؟ شو ثاني يوم النقل لغير جامعه. النقل؟ ها ايه، مو كمشته موتت موت وقلت له لا اشوفك بعد بهاي الجامعة. اعلقك بالباب. بس حبيبي شو انا شفتك مريت علي تركض. ها هسه تمشي للبيت، مو تريدين تنسيني وتروحين البيت خالتك. يلا قدامي يلا. ها ولك جيت ابو الحميض، ليش هيك سويت؟ ابد ما اقبل تزوجين. غير اعرف ليش ما تقبل، شنو السبب؟ جا اذا تزوجتي من يطبخ لي، من يغسل لي ملابسي؟ ها جا شنو لك انا خدامه لك هنا وجهك تقول شعب ما رجيل؟ زين تزوج وحتى هي مرتك تطبخ لك وتغسل لك ملابسك. ما اتزوج، ما ناوي اتزوج هسه. جا شلون اذا انت ما ناوي تتزوج؟ انا ناوي اتزوج. انا ما اقبل تتزوجين. ولك انت صدق ما تسوى التربية اللي ربيتك اياها وضيعت عمره على مودك. ها يعني هاي انا احبك وما اريد تتزوجين؟ من صخامه صخمك، جا هو اللي يحبوه ما يخلوه يتزوج، ومن ساعة رحت لابو مهدي وحاكيته والا نتزوج وغصبا عليك. ما تتزوجين الا اموت. سهلة، كان اليوم انا اكتلك بيدي. منو جيت؟ ها ايش رايد؟ اسمع ابو مهدي، هاي شغله الزواج او تتزوج خالتي شيلها من بالك، عرفت؟ وانت شنو لك بكيفك؟ الا تزوجها وغصبا عليك. يلا منا لا تعرف شو اسوي لك. ولك تظاهر ما تجبل عن وغاتي. ها هسه شني بعدك تريد تتزوجها؟ لا ما اتزوجها، حتى لو تريد تزوج بعد شلع ما اتزوج. وليك وخر عني. ها خو ما اذاك. لا ما اتزوج بس طب عيني. هاك هاي خليها على عينك. وكفو منك يا ام جواد على هاي الفزعه. لا عيني تدلل. انت صدق خوش مرة وينشد بيك الظهر، وانا من زمان ادور عليها هيك مرة. يعني شني؟ يعني ام جواد تقبلين تتزوجيني؟ اي اقبل، بس عندي شرط. شنو هو؟ عندي ابن مخبل لازم يجي يعيش وياي. هاي هي قابل وحطه بعيوني. وحضر روحك باكر الزفه. ها مهدي انت قاعد هنا وما تدري الصاير؟ لا ما ادري شكو. يقولون ابوك ماخذ شيخكم ورايح متقدم لم عصري وابو سوده طاردهم. لا ماكو هيك حكي، ولك ابوي صار لنا عمر اللي علي يريد يتزوج ما يقبل. من قال لك؟ سمعت محمد ونوال يسولفن. لا اخوي كان الحكي صحيح. شلون؟ هو محاكم ام جواد. يلا يا خيي يلا في مال الله. اليوم دراوي يضحك علي. هاي شنو على كيفك؟ ها معاصر خير. ابو مهدي صدق محاكي ام جواد وراح تتزوجها؟ بس خله فهمك. اي بالله فهمني. اجاني ابو سوده ضربني وسحب علي سكينة وقال لي عوف خالتي معصري، يعني ايش تردين اسوي؟ شو احنا مو اتفقنا نحاول نقنعه حتى يوافق نتزوج؟ يا معوده هذا قافل وما يقبل ابد. يعني شني؟ يعني ما مقسوم ان نتزوج انا وياك، حاكيت ام جواد وراح نتزوج. انت تضحك علي، العالم كلها درت انت تقدمت لي وتريد تبطل هسه، شو يقولون؟ ما يقولون شيء. لا اكيد هسه يقولون هاي مخبله لو بيها شيء، ليش عافه وبعد ما حد يتقدم لي؟ يا معوده يا اخي راح اطق. هاي شنو شكو؟ يعني شكو، هذا ابوك ضحك علي. ضحك عليك شلون؟ تقدم لي والعالم كلها درت وهسه يريد يتزوج ام جواد المخبل. يا معوده غير ابو سوده ما يقبل. شوفوا يا معودين، ترى هنا الحكي ما بي فايده، دخلونا جوا وخلينا نشوف شنو الحل. يلا دخلوا دخلوا. انا عندي خوش حل. شنو هو؟ يتزوجن اثنيناتشن انتم وام جواد. ها ابوي ايش قلت؟ هي عادة تزوجن اثنين بس خاف ما يقبلن. ام عصري تقبلين يتزوجن اثنينشن انتم وام جواد؟ اي عادي اقبل. زين وابو سوده شلون اذا هم جاني؟ ما لك علاقة، خليها وراي والا حتى بالعرس اخليه يجي. ها هي تمام، وبقت بس ام جواد انا راح اروح احاكيها. وانا هم راح اروح اشوف هذا المصخم ابو سوده ومن قنعه ارد لكم خبر. هاي هي راح اتزوج اثنين، العالم وحده ما محصله. الحمد لله وشكر ربي.